فقط وحصريا، فقط وحصريا. الليلة أفرح وسرور، الله يزيد النور نور. للتواصل مع زفات يا مرحبا بكل الحضور اللي لفونا حاضرين. 61 741. يا من حضر، يا من حضر، واللي سمع جاه الخبر. فقط وحصريا. صلوا على سيد البشر، رسول سيد المرسلين. للتواصل مع زفات تاج المملكة يرجى الاتصال على جوال 055 61 741. الليلة افرح وسرور، الله يزيد النور نور. يا مرحبا بكل الحضور اللي لفونا حاضرين. وجودكم زان المقام، لكم تحية واحترام. حضوركم اكبر وسام، يبقى على مر السنين، يبقى على مر السنين. يوم الفارع رحبي باللي يشيلون العقل، قد ما المنصة تلعبي، يحميك يا رب العالمين، يحميك يا رب العالمين. فقط وحصريا. يا بنت ماضينا الفعول اللي يعلون الخيول، في يومنا وله تهون تشيب روس المرضعين. ابوك زي زم الرجال، واخوانك الصعب المحال، وعيالك يكرم العيال تخلي القسيلي. من طالة المجد التليد، الطيب والبيت الجويد، عتبان والبس الشديد، تفرح القلب الحزين، تفرح القلب الحزين. عدوهم ما قد سلا، النوم عن عينه جلا، الله يكافيه البلا، يحسب حساب الميتين، 741 5. رفيقهم وسط العيون، ما بين نون وبين نون، من دون شك ولا ظنون، يبقى على سمن وسنين، يبقى على سمن وسنين. فيك الوصوف مجمعة، ما هي ثلاثة وأربعة، مثل النجوم موزعة، التعب اللي يحسبون. عيونك القصر امتلأ، حضور من كل الملا، إما كذا ولا فلا، يا الحاضرين الشاهدين، يا الحاضرين الشاهدين. يا مرحبا باللي لفى بأهل المكارم والوفا، ترحيب من قلب صفا، يفرح نشاف الطيبين، يا مرحبا باللي حضر اعداد المطر، ترحيب وفي معتبر، يملى سموع الحاضرين، يملى سموع الحاضرين. يا أم فارع طنخي، تعيشي الكف الصخي، كل الشياطين البخي، بذكر رب العالمين. اليوم هذا يوم عيد، تطيب يا الحظ السعيد، لقاء عريس باركوا وهنوا جماعة وستين. يوم الخميس ليلة جمعة، ذخرك ترى يوم الخميس، من حقها الليلة ونس، تخطيها عين الحاسدين، عروستين ست البنات اللي دهاهن العبات، أوصافهم سكر نبات، بنت الرجال الطيبين، بنت الرجال الطيبين. أهل الحسب وأهل النسب، من ساس شيخان العرب، اللي يصدون الطلب، الصاملين الحازمين. الهديبي أهل الفعل، يدري به اللي ما جهل، والعلم هذا قد وصل، ما يجهل عقل فطين، ما يجهل عقل فطين. والليلة افرح وسرور، الله يزيد النور نور. يا مرحبا بكل الحضور اللي لفونا حاضرين، اللي لفونا حاضرين. يا من حضر، يا من حضر، واللي سمع جاه الخبر، صلوا على سيد البشر، رسول سيد المرسلين، رسول سيد المرسلين.